السلام عليكم ورحمة الله. أنا الدكتور نصر الله الأخرش، استشاري العيون. حاب في هذا المقطع أجاوب على بعض الأسئلة الشائعة اللي يسألها المرضى بعد إجراء عمليات التصحيح. أول الأسئلة: هل يضعف النظر مستقبلا؟ هذه من أهم الأسئلة ومن أكثر الأسئلة اللي نتعرض لها. دكتور، إذا سويت العملية الآن ممكن يرجع يضعف النظر بعد 5 سنوات أو 10 سنوات. النقطة اللي لازم المرضى يعني تتوضح لهم أنه هذه العملية هي عملية تصحيح نظر وليست تثبيت نظر. إلى الآن ما في شيء اسمه تثبيت نظر، فإذا المريض عنده مثلا درجتين أو 3 درجات بدخل بسوي عملية تصحيح بس بشيل الدرجتين. مستقبلا إذا ضعف النظر مثلا نص درجة درجتين، بعد سنوات ممكن وقتها إجراء فحوصات مرة أخرى، وإذا كانت سماكة القرنية عنده مناسبة ممكن نسوي له عملية تصحيح مرة أخرى. المرضى اللي قالوا لي إنه العملية مرة واحدة فقط، هذا مش صحيح، يحتاج تصوير وعلى حسب الفحوصات يتم تحديد العملية ونوعها وهل تصلح. السؤال الثاني: كم أحتاج قطرات الترطيب؟ قطرات الترطيب هذا شيء نسبي على حسب قدرة الجسم أو العين على التعافي. في مرضى خلال شهر ينتهي منهم الجفاف، وفي مرضى قد يصل إلى سنة يحتاجوا إلى قطرات الترطيب. لكن الشيء اللي بننصح فيه المريض انه يستخدم القطرات حسب الحاجة. في البداية ممكن 4 مرات، 6 8 مرات، ويخف بالتدريج على حسب الحاجة. يزيد الجفاف نتيجة عوامل البيئية، منها استخدام الكمبيوتر، الشاشات لفترات طويلة، التعرض للدخان، الأجواء. فكل ما زاد التعرض لهذه الأشياء يزيد حاجة المريض إلى قطرات الترطيب، وكل ما خفف يخفف قطرات الترطيب. السؤال الآخر: متى أستطيع ممارسة الرياضة؟ بصفة عامة ننصح المريض بممارسة رياضات خفيفة كالمشي مثلا بعد العملية. ممكن بعد أسبوع زمن، خلال أسبوعين زمن إلى شهر يستطيع المريض ممارسة حياته الطبيعية والرياضات التي يرغب فيها. عمليات الفيمتو ننصح المريض حتى بعد فترة بلبس نظارات السباحة إذا كان حيسبح على سبيل المثال. سؤال آخر: هل أحتاج أراجع العيادة بشكل منتظم؟ إلا إذا نبه الطبيب لذلك، أنه يحتاج أرجع أشوفك كل 6 شهور أو سنة. لكن بصفة عامة فترة الزيارة اللي يحتاجها المريض هي أول شهر وخلاص، يرجع بعدها يمارس حياته بشكل طبيعي. آخر سؤال: أيهما أفضل، إجراء الليزر أو الفيمتوليزيك؟ هو السؤال أيهما أنسب، كل على حسب حالته وسماكة قرنيته. الاثنين لهم نفس جودة النظر، الليزر والفيمتو، لكن بعضهم اللي عنده سماكة قرنية رقيقة أو تكون درجاته عالية فننصحه بناء على الفحوصات اللي بنجريها أنه ننصحك تسوي الليزر، أو تنصحك بإجراء الفيمتو ليزك أو الفيمتو سمايل أو زراعة عدسة. كل هذه الخيارات متاحة، وكل مريض تفصل له العملية أو النصيحة على حسب حالته. وشكرا جزيلا.